أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم يكونا واستشهدون سنة واستشهدوا شهيدين من رجالكم. नहीं فإن لم فإن يكونا पढ़िए فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضوا من الشهداء ترضوا من ممن ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما ممن ترضون من الشهداء أن تضل ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما. فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما مما ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى وتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوا صغيرا أو كبيرا إلى أجله ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله. आगे पढ़ लेते, आसान है ना जी या मुश्किल है? आसान है. ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ذلكم أقسط ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة و- وأقوم وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم
وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها. وليس عليكم جناح ألا تكتبوها. जी अब दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما مما ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا يأبى الشهداء إذا إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وليس عليكم جناح ألا تكتبوها